لو عندك نار الفرن ضعيفة ومش بيسخن معاك، فتحنا الفرن كده مش بيسخن، تلف المفروض تلف كفة كلها. بص لقينا الصاجة كلها مخرمة، فالدهون كلها اتصت هنا. فتحناها وسخناها على النار عشان تحرق الدهون كلها. كب عليها شوية زيوت بقى، دهون، لبن. فانت ما تغيرهاش، تفكها وتسخنها على النار كده لحد ما تحرق كمية الدهون دي كلها. كمية دهون عليها، وبتدخن دي كلها كمية دهون لازم نسيحها النار كلها. وبعد كده نجيب إبرة كده رفيعة ونسلك بقى الإخرام كلها بتاعة الفرن. إبرة كده صغيرة عندك، أي إبرة عندك كده موجودة في البيت تسلك بيها، ونغسلها. وبعد ما غسلناها هندخلها جوه الفرن اهوت، نحطها مكانها ونولع كده نجرب. هتلاقي كلها قادت كده. الأول ما كانتش بتقيد، كانت بتقيد جزء منها وجزء تاني كان كلها كانتش بتقيد. فده من أثر الدهون والحاجة اللي بتفور على البوتاجاز.